اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم امدد لنا في أعمارنا ووسع لنا أرزاقنا وبلغنا آماننا وصحح لنا أجسامنا فإنك تمحو ما تشاء وتثبت عندك أم الكتاب برحمتك يا أرحم الراحمين